عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ معكم مانيا. كي دايرين مع الصحة؟ كلشي بخير. المهم اليوم غادي نوريكم التركاب ديال الكنفا كيفاش كيكون. المهم كتشدو توب، يعني توبها بحال هكا، كتشدو كنفا يعني بحال هكا، ياكو بلاتي، كتشدو فنيت، يعني فنيت ديال الماكينة بحال هادو بحال هكا. كتحددوا بها، يعني كتشدوا هو الاول بالفنيت باش ما تهربش لكم الكنفا فاش تكونوا كتخيطوا فيها بحال هكا. المهم راه تركب الكنفا راه حاجة سهلة، يعني ماشي حاجة لا صعيبة. المهم انا نشدها بالفنيت ونرجع معكم. المهم هاني طراسيتها بسميتها. بالنسبة للبنات الخيط كنديرو انا غير على واحد، يعني غير على واحد، ما كنديروش على جوج، غير على واحد وكتعقديه وتخدمي به. بالنسبة للبنات واحد المعلومة بالنسبة للبياسه، مثلا هذا هو الفوق ديال البياسه، هذا هو الفوق من هنا باش كنشدو 7 سنتيم، على من ديك 7 سنتيم كنطراسو 40 سنتيم ديال الطوق ديال لا خدمة اللي غنخدمو. ديما بالنسبة مثلا الا بغينا نركبو الكنفا خصنا نركبوها من الفوق لتحت، والجهة الاخرى كذلك، يعني كنخدمو من هنا لهنا لتحت. ديما كنخيطو البياسه من الفوق لتحت، الجهة الاخرى ثاني ديال البياسه كذلك، ماشي تخيطي من هنا وتجي من هنا وتجي من هنا ولا تخيطي البياسه من الفوق وتجي للجهة الاخرى وتخيطيها من التحت، لا، حيتاش ولا تخيطيها ثاني من التحت للفوق، لا، حيتاش ديما البياسه الا خدمتيها من التحت، ديما البياسه الا خدمناها الا درناها نبناها من التحت للفوق ديما كتخلي العيب الفوق. ديما خصنا نخدموا البياسه من الفوق للتحت باش ما تخليش لينا العيب. المهم هاد النباله البنات كي كيكون، بسم الله. شتي شحال كنشدو؟ يعني كنشدو غير شوية. وفين كنشدو حنا هاد النبال؟ فين كنشدوه؟ بلاتي ديما التنبال كنشدوه، بلاتي نزومي عليكم، نزومي. ديما كنشدوه في هادي، ديما في هاد المربع الطويل، شتي هذا اللي كيكون مزير باش يتشد لينا التنبال. دابا شوفوا معايا كيفاش عمر التنبال ما يكون طويل، يعني الا درتي التنبال كبير دغيا كتحل معكم الكنفا. انا كندير بحال هكا باش كنختصر الوقت، يعني كندير هكا باش كتختصري الوقت، يعني ماشي تبقاي ديري بحال هكا وتجبدي البرا وتخيطي وتجبدي البرا، هكا كتسهل عليك الوقت. شتو التنبال قداش كيكون؟ شتو التنبال مع ها هو الخيط، مع هذا الخيط اللون ما بانش. المهم ديما التنبال كيكون صغير، يعني بحال مثلا بلاتي ندير لكم وحده، بلاتي ماشي التنبال مثلا نديرو ليه بحال هكا، شوفي هذه قداش، شفتوها قداش، يعني دغيا يتحل معكم. ديما التنبال كيكون بحال هكا. ديما التنبال كيكون صغير، شفتوها؟ ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. المهم ديما بحال هكا، يعني التنبال نقرب لكم كاع انا باش يبان لكم كلشي واضح. ديما التنبال كيكون صغير. شفتوه؟ وديما كتكون في هاد المربع اللي طويلة. المهم هادوك المربعات ماشي الكبار، كاين اللي كيخدم هنايا في هاد المربعات هادو، دغيا غيتحل معاكم. ديما خدموا في هاد الصغار، هاد الصغار ديما هما فاش تخدموا. شفتوا التنبال كي كيكون بحال هكا. المهم كنتمنى تكون افاده ويكون الشرح واضح، هادشي اللي كنتمنى. شفتوا دابا التنبال كيفاش داير؟ يعني التنبال صغير، ما مشكلة درت سميتو، ما درتش اللون، ما درتوش شي لون اللي هو باين باش انكم باش يبان لكم. المهم الا ما بانش لكم راه نعاود لكم الفيديو. المهم الا كان واضح الفيديو هو هذاك ما واضح قولوها لي وغادي ندير لكم فيديو اخر توضيحي. المهم هكا كيكون التنبال وكنتمنى البنات يكون الشرح واضح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.